كنرجعو قادو هنا الجزيرة كتبينها بالحجر حدا واحد القليب احمر. les photos عامت وخرجت للرمله باش تبرونزا. احنا قربنا القوس، مازال ما دخلت تحت منه. ها هو اللي قال لي انا السبب حتى طاح غادي نبلوكيه غير باش نطفو. فاش كنت صغيرة كنت كنعوم في هاد الجلسة، عقلت على هاد البلاصة. لا ما تمشيش راه غير شات. راه هو هذا خاطر هاد البلاصة. السلام عليكم ومرحبا بكم في la chaîne YouTube ديالي ساره دي اكسبلورا. اليوم غادي نمشيو نكسبلوريو جميع la plage ديال الجزيرة اللي كاينه بالقرب من سيدي افني. حنا وصلنا للجزيرة اللي فيها هاد الديور هادو، فيها ال chantier دايزه من حداهم باش تهبط للبحر. حنا وصلنا للجزيرة، هي البلاج من الفوق راه هي الجزيرة فين كاينه. نشوف واش نقدروا ندوزو ليها دابا ولا لا. ندوزو ليها عبد الرحيم. فيها شحال ديال الدروج، هاد الدروج غير بريكه حدا بريكه، ملصقين بالرمل، ما ملصقينش غير بريكه حدا بريكه وصافي. والصراحة فيها الاشغال دابا جالسين كيصاوبوا فيها، حتى من ال parking حتى من الطريق راه باينة بحال مكرطه وبغا يعاودوها. المهم خدامين عليها شوية من تحت، ما فيش الدروج القاويين. شو كي داير كبير. احنا هبطنا شوية عند الجزيرة. الجزيرة هي هذه الجزيرة، جات من الجزيرة وكيقولها جزيرة باللهجة المحلية. حنا دابا غاديين جهة القوس، ما عرفتش كيبان ولا لا، راه القوس كاين تما خاوي البلاج دابا حيت جينا بكري، مازال ما جاوش الناس، مازال ما فاقوش. يعني جيت بكري باش ما يكونش الناس، ما يكونش الزحام كما العادة. دابا حنا في البحر ديال الجزيرة، وصراحة البحر تاع الجزيرة ما فيش شي حاجة اللي هي في شكل اللي تقول زعما مختلفة على البحور الاخرين. بحر عادي، ولكن الجو ديالها اللي هو في شكل اللي كيخلي الناس يجيو ليها ديما. اي واحد غتقول ليه اشنو كيعجبك في الجزيرة ماشي يقول لك لا حيتاش فيها حاجة فلان، البحر ديالها ما صالحش العومان، تقدر تجلس فيها ولكن شي حاجة فيها كتجذبك لهاد البحر اللي زوينة. ديك عبد الرحيم صوري نصور شوف واحد الجو، واحد البرود وبارد الحال، بارد الحال. حنا دابا 26 في شهر غشت اللي جيت انا لهاد البحر وبارد زوين الجو، كاين كاع ما وريناه. شوف حنا لا كاع ما وريناهم، حنا اختي لابسين بحال بحال. اش كيكون هادشي اللي حاطه هنا؟ واش ناموسيات؟ ناموسيات هادو طبالي؟ ما فهمتش. قربوا اليوم كاين بعدا واحد ال shop ديال ال surf، ها هو راه حاط ال planche ديال ال surf، كاتب surf جزيرة school for surfing. دور relax، relax من بعيد كيبانوا بحال الناموسيات الناس. يلا جبدوهم غادي يحطوهم وحاطين وحده فوق وحده، زوينين cute من بعيد. شوف قادو هنا الجزيرة كتبينها بالحجر حدا واحد القليب احمر، زوين هادشي ابتكار. كتبان من بعيد كبيرة. دابا انا قربت ليها، راه هو عبد الرحيم وراه هو البحر كيف فين كاين، هما مشيشات كيلعبوا. واحد الدار عبد الرحيم شي vintage. دابا هادو كيطلع عليهم البحر بعض الخطرات، حتى كيبدا يضرب ليهم في الحيط، كيخرجوا من الشرجم ويتبلونجاو. هادي فوتو عامت وخرجت للرمله باش تبرونزا، خليها صغيرة. البحر. لي السفر حيت يلاه كنا كنجريو انا وعبد الرحيم، درنا السباق وسبقتو سبقتو. شو هناك الناس جاو وصاوبوا الكانون ديالهم وفران باش يطيبوا فيه الخبز وكلاو ومشاو كيتمشاو دابا. واو تبارك الله، والله ما فيها حتى trace ديال الرجلين، كلها نقية. جوج قدامنا هاد البحر فيه الريحة ديال البحر. كنمشيو ديما للبحر تاع اكادير ما كتكونش فيه هاد الريحة هادي ديال البحر، وهنا كاينه فيها الريحة ديال البحر مجهده بحال كاين في هاواي. بحال كاين في هاواي. عمرك مشيتي لهاواي؟ لا. وباش تعرف بحال كاين في هاواي؟ دريكو بان غير بوحدك، ما نبانش انا معاك في هاد المعلومات. كاين القوس الاول اللي هو صغير، انا عندي الزهر تلاقيت معاه اليوم حيتاش راجع للبحر، اما الصراحة ما عمرني عقلت عليه كاين هنا. ها هو القوس الثاني راه كاين هنا ما كيبانش، غنمشي ليه دابا. شكاه هاي البلاج كي دايرة كامل، راه هي الجزيرة فين خليناها الضبابه كيضرب واحد الريح شحال زوين. عبد الرحيم احنا قربنا القوس، مازال ما دخلتش تحت منه. ها هو كبير، ها هو كاين القوس الاخر. عرفتي فاش كتوصل تحت منها كيشدك ال vertige، كيشد ال vertige كتحس بك واحد بحال غطيح عليك ولا شي لعبه بحال هكاك. احنا دابا كندخلو تحت منها. الرحيم مشى يلوح الازبال. وشو ماما فين مشات جلسات، راه ما عرفتش كتبان لكم هي راه هي جالسة بين فوق الجرف في وسط البحر كتامل. حنا دزنا الضفة الثانية. ها هو القوس فين كان، يلا كنا كنتصوروا فوق ديك الحجرة اللي فيها هذوك الناس اللي كيتصوروا فيها. عبد الرحيم ماما وعبد الرحيم جالسين هنا كيصيدوا، كتعاود ليه الذكريات ديالها في عام 1921 اشنو كانوا كيديروا. ماما نقزي نقزي هنا تاع العومه غتنقزي فيه ما غيديكش زعما. الصباح انا كنشوف فيه ولكن لا مشى راه الواد هذا خاطر هاد البلاصة. غير يضربها بشي عومه يتسوطا هنا باش يوصل لتما، لكن دابا واقفين وسط البحر. هنا شي هاد البلاصة هادي كتبان لكم هنا داير بحال مقطع، هنا كان قوس اخر، كان قوس كبير بحال هذاك القوس اللي خليناه فيها. وهذا القوس كانت فيه واحد الميزة، كان هنا فين كان محطوط بحال شي رجل ديال الفيل، وكنت اخر مرة شفتو كان في 2016. جيت الجزيرة في تقريبا ما عرفتش 2016 ولا 2015 فاش عاقلة، وفاش جينا ليه المهم رجعنا للدار 15 يوم بعد المجياد هنا. شفنا في ال connect، شفنا في الانترنت اخبار بلي هذا القوس طاح 15 يوم بعد ما شفتو. وسبحان الله انا ما مشيتش، ما كنجيش للجزيرة، جيت ليها مرة فاش كنت صغيرة، واخا انا ديما كنجي سيدي افني الجزيرة ما كنجيش ليها، وغير سبحان الله اخر مرة غادي نشوفو 15 يوم من بعد غادي يطيح. سبحان الله اللي قال لي انا السبب حتى طاح غادي نبلوكيه غير باش نتفقوا. هنا كنوصلوا لاخر نعم. قال لي با بان هنا انت اللي لحتي، انا اللي لحت اش؟ هاد الجبل غنبلوكيك. احنا وصلنا اخر بلاصة في الجزيرة اللي هو هاد الغار. دابا غنعاودو نرجعو باش نشوفو واش نقدروا نهبطوا القوس الاخر اللي كاين في تاغوا. وهنا في وسط الغار كاينه واحد اللعيبة في شكال، نوريها لكم دابا. ها هو الغار، ها هو غار خور. نقدر ندخل تحت منه. دابا عندي الزهر انني جيت واحد الوقيته اللي ايه عقلت كنت كنعوم في هاد الجلسة. جيت واحد الوقيته اللي البحر راجع، فاش كنت صغيرة كنت كنعوم في هاد الجلسة. ايه عقلت على هاد البلاصة. عبد الرحيم اجي صورني، اجي صورني. لا ما سخونش، ما سخونش، ما يكونش سخون، بارد. البحر تاع سيدي افني ما كيكونش سخون. خرجنا من الجهة الاخرى، هنا كنمشيو لتاغوا كاينه مع الجيه، وهنا كنرجعوا للبلاصه منين جينا. غار واحد اخر، زيد دوز فيه عبد الرحيم، زيد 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 نتلاقاو في الجهة الاخرى. وغار واحد اخر. ضربت واحد راسي. او خرجت من الجهة الاخرى. تضربتي راسي، ضربتي في راسك. معليش تكبر وتنشى. حنا دابا غاديين للجهة الاخرى ديال الجزيرة بعد ما كنا في الجهة اللي فيها القواس. ملي جينا هاد الدروج منين هبطنا، دابا غادي نمشيو نشوفو هاد الحجر هادو اللي كاين هنا. ندير استراحة حيتاش عييت ملي جيت وانا كنتمشى. ما فين كنت قبيلة، هنا منين هبطنا. oui كاين ناس ورايا باش نصورو. طلع معنا باش نمشي نشوف ديك الجهة فين كاين عبد الرحيم اشنو كاين. خصني عاوتاني ديما نشوف اش نحط رجليا. درت سبارادرا نمشي معاه هنا. فين غادية؟ هاي الطريق مسرحه. طليتو تما، طليتو تما، صعيبة. نمشي نطل نشوف شنو فيها. يلا معايا عبد الرحيم، يلا عبد الرحيم. مشيتي طليتي تما، اش فيها؟ البلاصة اش فيها؟ بلاج اش؟ شو قال لك؟ منطقة غير محروسة، zone non gardée، خطر الموت. نكتبو حنا ما كتخلعناش الموت، حنا الموت كتشوفنا وكتهرب ياك. التي واو كاينه بلاج صغيرة. خاوية، بقات عليها هبط لهاد البلاج. ها شكون اللي غيطلعك؟ ها با يلا نمشيو. انا هادشي خلعني حيتاش خاوي، يشدنا هنا شي واحد يقتلنا نموتو ولا شي حاجة. يلا يلا zone non gardée. يلا نمشيو بحالنا، يلا يلا نمشيو بحالنا. ندوز شوية عليك. نوبتي انا دابا نخاف نحط رجلي ورجلي توصلني لمدغشقر بزليق. تخشات ليا حجره في رجلي. نطيت على حجره. انا جي نوريكم المشية تاع الترول. الترول شنو؟ يلا المشية تاع الطرو، ورينا المشية تاع الطرو. ويلي ويلي ويلي، الاورا الاورا الاورا. الاورا طلع عندك دايرة بيك دابا. oh my God. شو هنا البحر كي داير. غادي نمشيو معاه هنا، نمشيو هنا نشوفو شنو كاين. لا ما تمشيش، راه غير مشات مشات. bye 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 bye. واو شي زين. شحال تاع Fortnite. صافي شفنا الجزيرة، هذه هي الجزيرة، هذه هي الجزيرة وما فيها. نتمنى يكون عجبكم ال vlog ونتلاقاو في فيديو جاي. وقيلا هنا غتسالي السلسلة ديالنا ديال سيدي افني. سيدي افني درنا بزاف ديال السلسلات، ياك عبد الرحيم؟ هذا هو واقيلا اخر vlog غادي يكون على سيدي افني ولا كان شي واحد اخر هذا العام. الا كان شي واحد اخر بصحتكم، ولكن كنظن هذا هو اخر واحد. يلا نتلاقاو في ال vlog الجاي ولا فيديو جاي ولا استكشاف جديد. bye bye.